الانتاج ده، عن الانتاج ده. نحن ماشيين على الانتاج، علينا التزامات، علينا شيكات يا جماعه. ما عندنا كهرباء ولا عندنا مويه ولا عندنا جاز، باقي لنا بس جركانه واحده. وانا جنب المعسكر يا جماعه، المعسكر بتاع حميدتي يا جماعه، ومحظوره من كل المعسكر يا جماعه، بس واقف قصادنا وانتاجنا رايح قدام يدينا يا جماعه. بعد العيد نحن هنخش السجون يا جماعه، لو فضلنا العمر منكم، يعني لو فضل عمر يا امه يا خلق. يا اخي ما ممكن يا جماعه، انتوا في بعضكم نحن توقفوا مصالحنا وتهينونا وتدخلونا في مشاكل زي دي كده. يا جماعة عين الخير اللي في بلدنا، عين الخير اللي في بلدنا ده، عين الخير اللي في بلدنا. احنا الحريم بننتج فيهم، احنا الحريم بننتج في الخير اللي في بلدنا يا جماعه. يا جماعة خافوا الله فينا، علينا التزامات وده حق ناس. الكهرباء انتهت، المويه انتهت، نحن جنب المعسكر، ما في لا مواصلات لا جاز لا بنزين لا اي شيء يا جماعه. تاكلنا فينا بالطريقة دي، احنا ذنبنا شنو؟ نحن علينا شيكات، علينا التزامات، علينا عيش، علينا امباز، علينا كتكوت، هنجيبه من وين؟ بعدين برحمنا منو؟ برحمنا فيكم منو؟ منو برحمنا يا برهان؟ برحمنا منو يا برهان؟ برحمنا منو يا حميدتي؟ يا جماعة خافوا الله في الشعب، خافوا الله في شعبكم، العالم كله ضحك وضحك عليكم يا جماعه. حرام عليكم اللي بتعملوا كده. هسه انا محاصرة، محاصرة بجيش من الدعم السريع، انا جنب المعسكر يا هذا كده ضايع قدامي. حرام عليك، حرام عليك يا حميدتي، حرام عليك يا برهان. يا اخي عين ده شعب ضيعتوه، ضيعتونا ودمرتونا ودمرتوا كل شيء يا اخي. يا جماعة ده شنو ده؟ ما نستاهل نحن شعب سوداني نكون بالوضع ده، ندعم نطلع انتاج زي ده كده يا جماعه، انتاج زي ده كده يا جماعة يضيع مننا. ما حرام عليكم؟ طيب دي ما مشكلة دي. حرام عليكم تفكوا العساكر يا اخي، ما نقدر نتفاهم معاهم؟ ما ما في طريقة حرام تعمل عليكم أي نحن حاجة. ما نقدر نتحرك؟ ما حرام عليكم يا جماعة؟ يا جماعة حرام عليكم، نحن فينا في وضع ده مال بتاع ناس يا جماعة، نحن بناكل عيشنا، ناكل ولاداتنا. ضيعتونا يا جماعة، ضيعتونا، ضيعتونا يا جماعة. اتقوا الله، اتقوا الله في الشعب السوداني يا جماعة، اتقوا الله يا جماعة. الشعب يا جماعة، الشعب السوداني ما ساعة بتاع تصفية حسابات يا حميدتي ويا برهان. يا جماعة اتقوا الله، اتقوا الله فينا يا جماعة. يا جماعة نحن من أول امبارح ما شفنا بيوتنا ولا شفنا أولاداتنا، ولا عندنا جاز ولا عندنا كهرباء يا جماعة. نحن الجيش محاصرنا يا اخواننا. وصلتوا البلد مرحلة متاخرة لحاجات شخصية بيناتكم، لحاجات شخصية. قنعنا من اي شيء، جاسفنا، مرقنا، اشتغلنا، الحكومة دي قنعنا منها كله كله، حتى مصنع عارف الانتاج ده يا جماعه، عارف الانتاج ده يا جماعه. بعد العيد نخش السجون، بعد العيد نخش السجن يا جماعه، يا جماعة.